الوداد رحل إلى نيروبي بكينيا من أجل إجراء مقابلة برسم الجولة الخامسة من المجموعة الثانية. الوداد سافر بالأمس صباحا في رحلة طويلة وشاقة إلى مدينة نيروبي اللي كتدوم تقريبا 13 ساعة، مع توقف بمدينة باريس عاصمة فرنسا، توقف اللي دام تقريبا ساعة ونصف. الوداد سافر بكامل العناصر ديالو. في حراسة المرمى كاين بن عبيد، المحمدي والشاب الوادي. في الدفاع عندنا بوشتا، مفيد، بوشواري، فيريرا، ابو الفتح، الوافي ومصدق. في وسط الميدان لاميرات، باكاسو، الصبار، بيار واللاعب بوليفي فاكا. في الهجوم ناسي، الهنوري، امرابط، زياش، بن يدر، مويسيس والواسطي. الوداد رحل الى كينيا وهو متصدر المجموعه الثانيه بفارق الاهداف عن فريق مانيما ب9 نقاط. في المرتبه الثالثه كاين عزام التنزاني ب6 نقاط، ونيروبي يونايتد غيواجهه الوداد ب0 نقطه، واللي اصبح خارج المنافسه للتاهل لمباراه الربع. المقابله غتجرى غدا على الساعه الثانيه بعد الزوال بملعب كاسراني. هاد كاسراني النوعيه ديال العشب ديالو من العشب الهجين هيبريد غراس من الجيل الثالث، واللي كيمزج بين العشب الطبيعي والالياف الاصطناعيه. يعني عكس المقابله الاخيره اللي جرى الوداد فوق ارضيه كارثيه من واحد العشب اصطناعي من الجيل القديم. المقابله اللي كنذكروا ان انهزم فيها الوداد باصابه ل0. المقابله اللي كان فيها ارضيه كارثيه، تحكيم كارثي، واداء كذلك كارثي ديال نادي الوداد الرياضي. اذا الوداد غيمشي لكينيا من اجل الاستمرار في الصداره، ولما لا التاهل مبكرا لمباراه الربع. امين بن هاشم عنده تركيبه كبيره وعنده خيارات واسعه باش يخرج ال11 دو ديبار اللي قادر انه يكسب هذه المقابله، خصوصا ان نيروبي يونايتد ما بقى عنده ما يخسر، وغيلعب هذه المقابله من اجل حفظ ماء الوجه. اذا المقابله ما تكون سهله رغم ان نيروبي خرج من السباق. هذه المقابله غيقودها الحكم الموريسي احمد امتهاز هيلالال من جزر موريس. الحكم مشهود له بالكفاءه وعنده خبره طويله في التحكيم، حكم دولي منذ 2016 وعنده 43 سنه، قاد العديد من المقابلات لا سواء ديال الفرق او على صعيد المنتخبات، وخصوصا في اقصائيات كاس العالم. كما قلنا الوداد غدا ملزوم عليه انه ينتصر، لان باش يتصدر المجموعه ويمر الربع النهائي. وتبقى المقابله الاخيره اللي غتجرى هنا ضد بالدار البيضاء ان شاء الله ضد عزام التنزاني من اجل تاكيد الصداره، لان الكل كيعرف بان ملي كتكلاس انت الاول في المجموعه ديالك اول حاجه كتواجه ثاني المجموعات الاخرى، وثالث حاجه كتلعب ديما الرتور عندك في البلاد ديالك. ولكن هذه المقابله خصك تتعامل معها بذكاء، لان شفنا المقابله الاخيره الاداء ما كانش مقنع. خاص نحيدوا من داك الارتباك، لي ديشي ما يكونوش بزاف. خاص بن هاشم يلقى التوليفه المناسبه، وخاص الوداد ملزم بالاسماء اللي عنده، اللي هو اللي يفرض الايقاع، ماشي هو اللي يتقبل اللاعب. خاصو هو يخلق اللاعب، هو يضغط على المنافس. نيروبي يونايتد ماشي فريق كبير، ولكن كنعرفوا بان المقابلات اللي كتلعبوا خارج الميدان خصوصا في افريقيا ما كيكونوش ساهلين. الملعب كيتوجد في واحد العلو كبير اللي كيتراوح بين 1600 1700 متر، يعني كيكون نقص الاكسجين، كتلقى صعوبه عفوا في التنفس. كاين عاوتاني ما عرفناش ان رغم ان الحكم مزيان وهذا، ولكن كنعرفوا بعض الخطرات الحكام كتجيهم شي هبال ما تعرفش كيفاش غيدور المقابله. يعني خص الوداد يكون اللعابه يكونوا مركزين، الطاقم التقني يكون مركز، وبركه من ديك الرطوبيه لا يعقل. شفنا الخطا الفادح اللي ترتكب تحكيمي في الماتش ديال مانيما، كيفاش الحكم عطى الجول 2 صفرات، ما تدخلوا اللاعبين ما باش نوقفوا كره ونديروا ونطلبوا اعتراض تقني، ما درناش. كابيتان ما رياجاش، طاقم تقني ما رياجاش، ما نقبلوش هذا الشيء في افريقيا. شفنا عاوتاني المقابله الجايه كيفاش غيفرضوا عنا نلعبوا مع الجوج النهار بدعوى ان مانيما ما عندهاش الضوء. صافي لونطون ما شفناش الوداد كيلعب مع الجوج النهار، سنين متعدده هذه. ما ذنبونا حنا فرقه ما عندهاش الضوء؟ نورمالمون واش الفريق اللي ما عندوش ملعب ما فيش الضوء ما يتامولوغاش، ما تعتمدش. المهم غدا خاص اللاعب يكونوا مركزين. درجه الحراره غتكون تقريبا بين 26 27 درجه، يعني ماشي شي حاجه اللي كبيره، ولكن هادشي ما كيمنعش ما غنلقاوش اعذار، لا اعذار غدا. خاص الماتش يتربح، خاص نركزوا. غنشوفوا التشكيله اللي غيدخل بها امين بن هاشم، لان خاص تكون تشكيله غادا للهجوم، لان شفنا في الماتش الاخير لعب تقريبا ب 3 ميليو ديفونسيف، لعب باكاسو وبلاميرات والصبار. غنشوفوا واش غيعتمد على اللاعب فاكا كرسمي في اول مقابله له بقميص الوداد. غنشوفوا الدخول ديال زياش ما شاركش في المقابله الاخيره نظرا للصعوبه ديال ارضيه الملعب وخاف عليه المدرب من الاصابه. كنظن ان امين بن هاشم استفد من الدرس، استفد من الاخطاء اللي ترتكبت،
لان ما قريناش المقابله كما ينبغي. المقابله ديال مانيما غدا كنظن بن هاشم غيدخل بالتشكيله الاتيه، كنظن غيكون بن عبيد في حراسه المرمى. بزاف الناس كيقولوا بوشواري، كنظن غيعتمد عاوتاني على مفيد. بوشتا في غياب البديل، وهنا علامه استفهام كيفاش جبنا اريار غوش وما قيدناش في اللائحه الافريقيه، واش غنبقاو نجونغليو بوشواري مره اريدرو اريار غوش؟ ما جدوى نجيبوا اريار غوش اللي هو نبيل خالي وما نقيدوش اللائحه الافريقيه؟ هذا سؤال يطرح. فلاكس سونترال كنظن رغم جبنا الوافي والمصدق، كنظن غيعتمد على الثنائيه اللي بدات كتلقى الانسجام بيناتها اللي هي ديال فيريرا مع ابو الفتح، رغم بعض المؤاخذات خصوصا على ابو الفتح. فيريرا اللي قدر مقابله مزيانه بزاف في الماتش الاخير، ما كانوش عنده لي دي شي، شفنا لي باس اللي كيعطي، بدا كيكسب الثقه. في ميليو تيران كنظن غيكون لاميرات وباكاسو، وكنظن غيكون قدامهم الوافد الجديد فاكا كوسط ميدان هجومي. السؤال الذي يطرح هو في الهجوم هنا فين غنشوفوا بن هاشم واش غيخلي نفس الطريقه نفس اللاعبين ولا غيبدل، لان دابا زياش غالبا غيمشي كجناح ايمن. فكقلب هجوم كنظن غيعاود يعتمد على بن يدر اللي بدا كيعطي انطباعات جيده وبدا كينسجم مع المجموعه، وهو اللي كان سبب في ضربه جزاء اللي سجلنا في لالي. المقابله نسيت هكا، المقابله سالت 2-1 عفوا، قلت 1-0. سميتو في الي غوش واش غيعتمد على الناسي واش غيعتمد على الواسطي؟ كنظن غيلعب الواسطي، يعني ديك هي البلاصه ديالو. اذا الهجوم كنظن غيكون زياش في اليمين والواسطي في اليسر وبن يدر. رابط بما انه عميد فريق كنظن يا اما غيتلعب بريمير ميطون ويقدر يدخل ولا يدخل دوزيام ميطون، يعني ما واضحاش الامور. باقي من هاشم ما لقاش ال11 تيب دو ديبار. المهم هو الانتصار والعوده ب3 نقاط من اجل الاستمرار في المقدمه، في انتظار النتيجه ديال اليوم اللي غتكون مقابله غتكون اليوم بين عزام التنزاني ومانيما الكونغولي، لان هي غتبين الترتيب. لان في حاله انتصار مانيما غتولي عنده 12 نقطه، يعني ديك الساعه من الزوم عندنا ننتصروا كوت. في حاله التعادل غتسهل الامور على الوداد. في حاله انتصار عزام التنزاني غيوليو الفرق 3 اكزيكو ب9 نقاط في انتظار اجراء مقابله الوداد غدا. المهم كل الاحتمالات، الجروب باقي ما بينش سميتو التاهل المحسوم غيكون تلعب بين هاد 3 الفرق. غدا ان شاء الله كنتظروا 3 نقاط والانتصار، وباش ان شاء الله المقابله الجايه ان شاء الله نلعبوها باريحيه اكبر. ديما وداد.